Donc بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين. أحييكم أولا بتحية عطرة مباركة وأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مانيش عارف، normalement كان خطأ في البث المباشر، ما كانش يظهر المكاتبين عليها عاودته. كنا نهضروا الإخوة الأخوات عن يعني على هذا البث وعن الغرض منه هو إجابة على مختلف أسئلتكم الخاصة بعدد اثنين أو خاصة بعدد ثلاثة. Donc ثانيا محاولة منا لتنويركم وإعطاكم بعض المعلومات والمحافظة يعني والملاحظات، خاصة أنه ما بعد تاريخ 27 جويلية 2023 عملية الرد على مكتتبي عدل، والذين منهم تلقوا على إشعارات القبول ومنهم أيضا اللي تلقوا إشعارات بالرفض، يعني فيها عدد معتبر. فنحاولوا نوهم إن شاء الله باش يكون الطعن تاعهم صحيح. المكتتبين اللي تلقوا القبول، يعني اللي سقسوا على مختلف الأسئلة الخاصة بثمن الشطر الأول لعدل ثلاثة، فأقول لكم إخوة الأخوات أنه لم يحدد بعد يعني قيمة الشطر الأول. يعني من يقولوا الثمن تاع السكن نعرفوا شحال الشطر الأول. الشطر الأول يمثل 10% من قيمة السكن. على سبيل المثال، إذا كان السعر النهائي تاع شقة عدل ثلاثة 300 مليون بالنسبة ل F3، فالثمن تاع الشطر الأول غادي يكون 30 مليون، يعني 10% من le prix تاع le logement. ايضا تاريخ دفع الشرط الاول لم يحدد بعد. المرحلة الاتيه، يعني وكالة عدل هي بصدد يعني المرحلة الاتية يعني الحالية هي مرحلة الطعون. بعد الانتهاء من مرحلة الطعون اكيد غادي تكون مرحلة دراسة الطعون، ثم بعد ذلك ان شاء الله يكون فيها الخير ويعني تقدم الامور. الاخوة الاخوات، نطلب من الاخوة اللي يتابعوا هذا البث المباشر partager بقوه. كاين بعض الملاحظات بغيت نديرها الاخوة الاخوات قبل ما نبدا هذا البث المباشر، وبارطاجونا بقوة باش يوصل لخوتي المكتتبين. نقارع غير شوية يطلعوا شوية المكتتبين في هذا البث المباشر باش نجاوبهم على واحد النقطة واللي كنت سبقت وذكرتها في العديد من المرات. فالاخوات بخصوص الطعن ما تقلقوش، يعني في غرضكم ديروا الطعن يعني بطريقة مثاليه، حرزوا les délais فوتكم، اكيد خرجوا وراقيكم، عرفوا كيفاش تسكانوا، تبعتوا الملف تاعكم، تبعوا واش قالت لكم l'AADL من خلال البيانات تاعها. يعني احنا كل الكلام اللي انا نقولوه والوثائق اللي رانا نقول لكم حطوها هما الوثائق اللي طلبتهم وكالة عدل، او من خلال البيانات الاربعة اللي حطتهم وكالة عدل في الصفحة تاعها، من خلال تنوير المكتتبين بكيفية اجراءات الطعن الى اخره. D'accord خوتي، كاين حاجة خوتي، احنا رانا نديروا ال live باش نعاونوكم ونفهموكم. D'accord، راك des fois الناس تروح l'AADL تسقسي، تستشير يعني مختصين الى اخره، ومن بعد كي يلام le dossier تاعه كما فهمناه من نروح على السيبار يقول لها لا لا ما تدفعش هذوك، دفع غير هذه تكفي، دفع غير هذه الورقة تكفي، ال dossier ما تدفعهاش. حقيقة ياثر عليهم السيبر ويدفعوا غير هذيك الوثيقة. الاخوات كاين بعض les cyber ما يعطيهم الصحه، يعني عندهم شوية خبره، عندهم شوية معلومه، يعاونوا الناس وكاع. بصح كاين واحد البعض اللي ما يعرفش، ماشي انت باش تنقص على روحك الخدمة. هذه affaire تاع سكنه، هذا السيد غادي يكون تغلط له في الطعن تاعه وما تسكانيلاش الوثائق ليشان، ربما غادي يتعرض الاقصاء، غادي تضيعه في سكن على جال الفهمه تاعك وعلى جال انت ما بغيتش تعيي روحك. السيد جايب لك des documents 20 ولا 10 وراقي باش تسكانيهم وتبعثهم له، تقول له انا نبعث لك غير هذه الورقة. نعطيكم على سبيل المثال، البارح يعني اتصل بي شخص يقول لي بن شريف كذا وكذا، راني وجدت الملف كما طلبت لي وكذا، راني خرجت السلبية وخرجت فيها واش طلبوا لي. كان عندي هبه، وهبه فيها يعني فيها قطعه ارض وقيل فيها 18 متر ولا حاجة ولا. خرجت سلبية، وفي السلبية كتبوا لي شحال فيها يعني المساحة تاعي، وزدت خرجت معها العقد. قال لي رحت على السيبر، قال لي بصح السيبر هذاك قال لي ما تسكانيهمش. قال لي دوك خرجت لك السلبية فيها لا شيء، قال لك خرج لك السلبية فيها لا شيء وسكانيها وحدها. ودخل بالميكرو خرج السلبية négative. يعني هو ما يخرج سلبية négative، ça veut dire pas هذاك السيد ما طلعولاش les biens تاعها، parce que les biens تاعها ما كانوش مديكلاريين في ال système. هذا ما كان. انت وكالة عدل مين ردت عليك ودارت لك ملف مرفوض وقالت لك conservation كذا كذا ولاية غليزان مثال، على بالها باللي وكالة عدل خرج في البطاقة الوطنية للسكن، وعلى بالهم مليح باللي انت عندك un bien عقار في غليزان. كيف انت تسكاني لهم لا شيء؟ يقول لك مول السيبر سكاني لا شيء وبعثها، وسكان له لا شيء وبعثها. يا اخي هذه c'est une fausse déclaration. وانت مخرج quoi؟ عطاك ليشان l'AADL تحت اش كتبت لك؟ كتبت لك conservation كذا كذا كذا، ولاية de غليزان، وتحتها كتبت لك l'AADL. قالوا لك جيب لنا شهادة السلبية والعقد المرفق بالشهادة السلبيه. صلاة على النبي، طلبوا لك deux documents، زوج تاع وثائق. انت رحت خرجت ال négatif. انا في ال live عطيتكم بعض المعلومات، قلت لكم هذاك ال négatif لازم يخرج لكم العقار تاعه بال détail ويكتبوا لكم شحال راكم وارثين، الا كان ورث ولا هبه، شحال المساحة تاعها ولا شحال عدد الاجزاء اللي تحصلتوا عليها. وقلت لكم زيدوا معاها العقد كيما مكتوبة في l'AADL، كيما مكتوبه، deux documents. تروح تماك والسيبر خرج لك ورقة مزي راسه ويسكانيها ويبعثها. مزية مزيه، délai ما فاش، ومزيه كاين خاصية باش تزيد تعاود سكاني. من بعد السيد ارسل لي، قال لي مخرج سكاني اخر. قلت له اخي انا راني داير في live، نضيع في وقتي، نضيع، عيان، des fois ما نجمش، 12 تاع الليل، 1 تاع الليل خدام. ديك النهار جيت متزايد، درت live direct. تما هذيك السيمانة غير les lives، ماني داير والو، غير les lives، les lives. نفهم فيكم، نستفسر، نسقسي جماعه، نسقسي في les domaines، نسقسي كذا، نسقسي من صحابي اللي ولا في الادارات، جماعة تاع les domaines، جماعة تاع كيما يقول لك تاع les impôts، جماعة تاع la CNAS، CASNOS، منا كذا. خرج في المناشير نقرا فيهم، نقراهم لكم، الجريدة الرسمية اش تقول في هذه. كاع هاد الكومور. بعد تروح عند سيبر، يقول لك لا لا، خرج لك سلبية سكانيها. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا خوتي ما كاش اللي اثر عليكم. وكالة عاد طلبت لك، عطاتك رفض، طلبت لك زوج كواعط، تخرج زوج كواعط، سكانيهم وبعثهم، نقطة الى السطر. علاه تروح دير حاجة اللي تضيعك؟ سبحان الله. والله داير قالت لك سكاني العقد، تروح سكاني livret foncier. هذيك في حالات ما يكونش عندك ولا حاجه. عندك l'acte، زوج صوالح، سلبية مكتوبة فيها شحال الاجزاء تاوعك، زيد معاها l'acte، صلاة على النبي. باغي تزيد انت رسالة تبريريه، زيد تقول باللي انا الورث اللي خرج لي في البطاقة السلبية في ولاية غليزان ولا في ولاية تموشنت، المهم متمثل في ارث قدره 44 على 150 جزء، اي بمساحة 18 متر مربع. في انتظار ردكم وقبول ملفكم وفق ما تقتضي به القانون. تقبلوا منا فائق عبارة الاحترام والتقدير. قاطع على النبي، هذا ما كان. ما تأسفت والله، زعما كاين mais نشوف امور كيما هكا ما تغيضني عمري. يا جماعه، هذه سكن، ما تلعبوش فيه وما تفلسوش فيه. des fois تبغي تزيد تفلس فيه حاجه، تلقى روحك مخسر روحك. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانيه، نفس الاشكال بالنسبة للمكتتبين اللي سواء اللي عندهم salaire زيادة واللي عندهم عطله امومه الى اخره. اخي دير لهم كشف الراتب السنوي، دير لهم شهادة ادارية من الاداره، يعطوك شهادة ادارية تعوض لك ال fiche de paie تاعك اللي ذاك الشهر، سواء كانت ناقصه ولا كان فيها problème. يكتبوا لك فيها باللي انت فلان بن فلان تخدم في الشركة تاعنا فلانيه، والراتب تاعك الشهري هو كذا، وفي شهر جوان 2024 الراتب تاعك normalement يكون كذا، بصح جا ناقص لانه كنت منك 10 ايام، كان ناقص لانه كنت في عطله مرضيه، كان ناقص لان هذه العاملة كانت maternité. هذا الراتب كان زايد لانه عطيناه منحه تشجيعيه قدرها كذا. يعني رسالة اللي ديروها لك في الخدمة تاعك تعوض لك يعني ذاك المشكل تاع كشف الراتب تاعك. فهذه هي الاخوة الاخوات اللي لازم ديروها بعين الاعتبار. ما عطاوها لكش ما كاش. قلت لكم كشف الراتب السنوي ورسالة تديرها تقول باللي انا شحال نخلص. كشف الراتب راه يبين لكم انا شحال نخلص على العام، وفي ذاك الشهر كنت maladie، هاي fiche de paie راهم كاتبين لي فيها retenue absence ولا retenue maladie ولا كذا الى اخره. هاد كل الوثائق هادو كاع وثائق ثبوتية اللي تثبت الحالة تاعكم. d'accord خوتي؟ حاجة اخرى جماعه. لازم يخرجوا السلبية وما يعطونهمش détails. لازم يحطوا لكم détails فيها اخوتي، لازم من حقكم تحطوا ال détails تاعها. ثم من ديروا فريضه، فريضة تشهر في المحافظة العقاريه، شهروها في المحافظة العقاريه، يعني obligé عليهم يكتبوها لك في السلبيه. هذه ديروها في بالكم باش تعرفوا القانون. دوك نبدا نقرا في الاسئلة تاعكم و en même temps نهضر لكم على الحالات. السلام عليكم استاذ، انا اللي عندي حديقه jardin ورث. سامحوا لي، تقع على حافة وادي. قلت لي روح عند رئيس البلدية باش يدير لك بشهادة ادارية باللي هذا الحديقة تاع منا منا منا. واليوم رحت عنده ورفض رئيس البلدية يدير هذه الوثيقه. حاولت ما حاش، قال لي غير المهندس الخبير العقاري قال لي نخدمها لك. معليش الا تبلعوا عليك كاع السبل اخي ياسين، دير الوثيقة تاع الخبير العقاري واللي ساند في الرد تاعها على المخطط العمراني على البدو. ما عندكش حل الاخ ياسين، الا تبلعوا على كل السبل دير شا قلت لك وصاي. ربي يحفظك اخي، وضحت لي النقطة هذه. منح قرار الاعانة الماليه، عقد الملكيه، واش نسكاني؟ اخ ام ار، انت قالوا لك عندك اعانه ماليه، اعانه ماليه ربما كانت في اطار سكن ريفي تاع 70 مليون، لا ربما عطاوها لك بصح ما ديتهاش parce que ما عطاوش رخصه البناء. يكتبوا لك باللي انت كنت باغي تديها وما عطيناها لكش parce que ما عطاوكش رخصه البناء، يعني هذيك الارض غير صالحه للبناء. انت كانت عندك ارض تاع فلاحة بغيت تبني فيها، البلدية ما عطاتكش رخصه البناء والدراهم ما ديتهمش، يعطوك شهادة باللي ما ديتش دراهم من الصيانة الى اخره. تحصلت على اعانه ماليه، ديت اعانه ماليه قدرها اقل من 30 مليون، قدرها اقل من 30 مليون، عندك الحق باش تدي l'AADL تاعك. وتحط يعطوك ورقة تاع الاعانة المالية تاع 30 مليون وتحط العقد تاع الحاجة اللي خرجت لك في الاعانة المالية. ديت اعانه ماليه تاع 30 مليون باش في اطار اضرار تاع الزلزال ولا حاجة ولا في اطار مانيش عارف اي اعانه. حاجة هذيك اللي تخرج لك في البطاقة السلبية اللي كتبوها لك تاع ديك الحاجة، جيب العقد تاعها صار لها كيما السلبية. من تخرج ال négatif يخرج لك باللي عندك عقار، تروح تجيب l'acte تاعه. الاعانة المالية ثاني قالوا لكم جيبوا لنا الاعانة المالية، ولا خرجت لكم حاجة في الاعانة المالية روحوا جيبوا لنا l'acte تاع هذيك الحاجة، اسكانوها في الطعن تاعكم. السلام عليكم اخي، من فضلك انا درت عدل 3 وراجلي عنده هبه 58 متر، هل اقصي؟ هبه متمثلة في ماذا؟ قولوا لي نوع الهبة. هبه متمثل ارض في الشياع، محل تجاري، 58 متر سكن الى اخره. اللي تفهمونا خلال هذه الهبة، طبيعة هذه الهبة بال détail باش نقدروا نجاوبوكم. حتى اللي درسوا لكم الطعن تاعكم هما خرجت لهم حاجة تاع بها باش يعرفوا شنو هذا العقار تاعكم، شا عندكم في البطاقة الوطنية للسكن، وباش يعرفوا شحال المساحة اللي عندكم، وباش يعرفوا لكم مقبولين ماكش مقبولين. قالوا لكم جيبوا لنا السلبية، وقالوا لكم في السلبية يكتبوا لكم ال détail اجزاء شحال تحصلتوا عليها باش يحسبوا لكم شحال حقكم، ويزيدوا يفيريفوا المساحة والصوالح والامورات هادو في l'acte. هذه هي باش توصلوا الملف تاعكم يعرفوا انتم ماشي عندكم باش يعطوكم القبول. هل سبب رفض المطلقات بسبب الزوج مستفاد هو ما خرجناش مطلقين عنده ولا باش يتاكدوا؟ اخت مريم ما خرجوش عندهم باللي مطلقين، parce que ال site هما اللي يدخلوا فيه من المين تاعكم يجبدوا لكم الازواج تاعكم، تخرجوا automatiquement ال filtre، يديروا ال filtre الزوج والزوجة. donc هذا هو الاشكال. من راكم تعطوهم بيان باللي نتوما مطلقين، automatiquement راجلك ما يتحسبش معاه. القانون يقول كيما هاك، راكي مطلقه الطليق تاعك ما يتحسبش معاك، يقلعوك شغل كاع ما كاش، يقلعوك كاع من حياتك، تحاسبي غير وحدك كيما نقولوا حنا بالدارجة. راكي متزوجة دروك تتحاسبي انت وراجلك. سميشة ماريا، كاش جديد على اللي قبلهم؟ الله يحفظك. اولا مبروك عليكم المرة الألف، وان شاء الله كما يقول لك عن قريب تخلصوا الشوط الاول. مازال ما حدوش تاريخ الشوط الاول ومازال ما حدوش ثمن تاع الشوط الاول، نصبروا ان شاء الله حتى يعيطوكم. بارطاجونا اخوتي هذا البث المباشر الله يحفظكم. ام اكرم فوضوي الكرافة، وينتا الرحله؟ الله اعلم، مازال ما حدوش تاريخ الرحله، يعني تاريخ الرحلة باش نقول لكم. استاذ تعيش، اي واحد توفر فيه الشروط يقبلوه ولا عندهم عدد ما لازمش يفوتوه؟ سؤال مليح اخ سمسومه. استاذ تعيش، اي واحد توفر فيه الشروط يقبلوه ولا العدد ما لازمش يفوت؟ زعما قادر واحد يكون في كل شروط ترفض. اخت سمسومه، هذا هو الحاجة المليحه في l'AADL. l'AADL كاع اللي يدفع الملف والملف تاعه يكون مريقل يتحصل على السكن تاعه، يقبلوه. يعني في l'AADL عدد تاع السكنات اللي يبنوهم على يعني حسب عدد تاع المكتتبين اللي سجلوا في l'AADL واللي يوفوا الشروط. يعني كاع اللي سجلوا في l'AADL ويوفوا الشروط يعطوهم سكنه، ما يقول لهمش لا عندنا غير، قال في وهران عندنا غير 20,000، ça y est غادي نقبلوا 20,000 ونحبسوا الاخرين ما نعطوهمش. لا، ما كاش منها. نعطيك على سبيل المثال، على مستوى ولاية وهران كاع المكتتبين اللي دفعوا دواسه وتوفر فيهم الشروط، عندهم القبول الى اخره، كاع يسكنوهم. شو ولا الاول بالاول، الزوج بالزوج، والتالي بالتالي. صحيح. ميس اليغونت، هذا راك تطورات HPC 41؟ الحمد لله، l'école راه كاين، l'école راه كاين، ال CEM راه كاين، commissariat في الطريق، polyclinique راهي في الطريق، ومازال الخير قدام ان شاء الله. استاذ، في السلبية رفضوا يكتبوا لي الأجزاء مما اضطريت نكتبها عند خبير عقاري. خبير عقاري وين يكتبها لك بصح؟ أستاذ، كان عندي رفض بسبب سكن ريفي بصح ما ديت CLA، عطاوني ورقة اللي فيها السلبية، أنا من Alger، هل هي كافية ولا لازم تاع مديرية السكن؟ أخ عابد، هي كافية، بصح إلا زادت مديرية السكن عطاتك وثيقة زيد ديرها معها، معليش. رشيد، الطعن في السلبية ما حدوله شحال ودفع عقد تاني normal ما يعطوش رفض ولا يزيد فريضة فيها خمس أوراق؟ معليش، لازم يدير حاجة اللي تثبت شحال راه وارث، يدير فريضة ويروح عندهم، بالك يعطوه سلبية واحدة أخرى فيها عدد أجزاء، يعاود يسكانيها في fichier واحد مع العقد. إلا ما كاش لازم له يزيد يسكاني الفريضة، بصح يزيد يسكاني فيها les documents الاولى، لازم هذاك le fichier يكون فيه كل شيء. أم تسنيم، راجلي دار طعن في السلبية ما حد ولا جاوبتك. نفترض أنه لم يقسم الورث، هل وكالة تطلب تقسيمه؟ محمد عماد، لا تطلب ذلك، لا. هل الرقم يتغير؟ الرقم تاعكم ما يتغيرش، لا. أخي جاوبني، قلت لك عندي خطأ في اللقب، طليقة في الهامش، وخطأ في عقد الزواج، طليقة في الهامش، واش ندير؟ صحة صحة وسكاني لهم واحد مليح. جماعة الطعون وقتها يردونا؟ أخت لي ليليان، مازال ما يردوا عليكم حتى تكمل الفترة تاع الطعون وحتى يدرسوا لكم الطعون باش يردوا. أخت جميلة، قلت لك الرقم ما يتغيرش، يقعد غير هو. أنا أستاذ، طلبوا لي تسريح شرفي وإقامة وكشف الراتب وما عرفش. أنا جاوبتك على هذا السؤال الأخت، ديري تاعك وتاع راجلك. راجلك عنده C20، ديري fiche de paie تاعك، ديري C20 تاع 2023 ولا تاع 2024 تاع راجلك ويكون فيه ال bénéfice. السلام عليكم، نجم نسكاني السلبية خرجت فيها لا شيء غير باه نبين باللي مازال ما خرجليش العقد والملف راه قيد التسوية ولا لا؟ إكرام، لا، سكاني واش طلبوا منك وثائق. استاذ، اكتشفت بعد ما سكاني تصريح شرفي مصادق عليه من طرف البلدية بصح ما كتبوليش اسم ورقم بطاقة في ال cachet. Normal، معليش. وين يبدو الاشغال على ثلاثة مسركين؟ راهم بداو في الاشغال تاع ال BRD، ال projet تاع l'AADL 3 راه بدا côté BRD. الحمد لله، كان عندنا الشرف مع السيد والي ولاية وهران وممثل عن مديرية السكن، عطينا اشارات الانطلاق عندها واحد في الاحتفالات تاع 5 juillet في ال BRD تاع l'AADL 3. سلام خويا، اللي سجلوا في LPA اي صيغة اخرى وقالوا لهم ديروا قرار تنازل، نعطونا قرار وتنازل، بصح مازال الاسم في البطاقة الوطنية للسكن، كيف نلغوه؟ اخت فايزه، لازم يكون في الجزائر، لازم يقلعوا لكم. نعم، خلق لكم قرار من الجزائر ماشي من الوزير، كاين اللي ينوب عليه. السلام عليكم، نجم سكاني سلبيه؟ جاوبتك. صح، كاين فائض تاع عدد اثنين وهران، ما كاش معلومة صحيحه على هذه. لحد علمي الان ما كاش منها، من قدام كون جديد الله اعلم. فنعرف باللي كاع يكونوا عدد قليل قليل بزاف. سيد النائب، هل يتم حل مشكل الإنارة العمومية على مستوى طريق quatrième périphérique؟ الأخ بريس جونز، رانا هضرنا مع السيد الوالي على هذا الأمر، والمشروع كبير فيه شحال ياكلوا قيل 80 مليار ولا ما يجعل شحال. وهذيك الطريق كانوا déjà خدموها deux fois، والمشكل راهم يخونوا les câbles. كون تشوف البوطويات مازال ملاح، الله يهديهم، السراق مع quatrième périphérique، وعندهم من يخزنوا ما بين الطريق والطريق، راهم يخزنوا تما كيقطعوا les câbles في الليل ويخونوهم. احنا قلنا لهم على الاقل تكون بالاناره انارة شمسيه، على الاقل تكون انارة شمسية وتكون ذو جوده عاليه. سيد الوزير قال لك في الاعانة المالية الجاية تاع الولاية نخدمها par tranche، كل خطره نخدم حصة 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 تنخدمها كاع. شحال غادي يبنوا في وهران، 8000 ولا 10000؟ مازال ما يحدوا الاخت ايه العدد النهائي تاع الحصه. توتا، من فضلك كاين استقبال يوم السبت؟ نعم، كاين استقبال. من فضلك طلبوا لي شهادة الإقامة وتصريح وكشف الراتب، وقلت لي زيدي CNAS و CASNOS، بصح قالوا لي PDF يفوت 5. لا، ما يفوتش الأخت فايزة. غادي تسكاني شهادة الإقامة والتصريح الشرفي وكشف الراتب و CNAS و CASNOS، خمس وراقي، خمس وراقي ما يفوت 5 ميجا بايت. كان لهم يسكانوا بال20 وراقي وما يفوتش. وكاين واحد ال logiciel يكومبريسي ال fichier PDF، ينقص من الحجم تاعه، هذاك تاني ناس يديروه. روحوا عند سيبر مختص يديرها لكم، ولا شوفوا السيبر اللي جاي حدا l'AADL في ال rond-point تاع pépinière. راني درت لك publicité خويا. وقتاش تحدثت على العقود المشهره؟ ما فهمتش واش قصد الاخ احمد، اعطيني le cas تاعك نجاوبك. يعني تحدث بصفة عامه، العقود كلها تكون مشهره، ما كاش عقد ماشي مشهر. كيفاه نديرو نحنا اللي مازال اسمنا مكتوب في البطاقة الوطنيه؟ هل فيها امل اخت فايزه؟ اكيد فيها امل، normal التنازل وصاي. اخ النائب، ما هي السيرة التي ستبنى في حي سينياكيمو فوضوي سابقا؟ Normalement sûr les sûr 100% LPA، ماشي بزاف تما 200 logements، ولا يقعدوش يبنوا تماك 20000 ولا 30000 ساكن. صيغة تاع LPA ولا تاع social تاع 100 ولا 200، يكون terrain صغير يقعدوا يبنوا فيه. صيغة كبيرة كيما l'AADL لازم pôle urbain باش يبنوا فيها الحجم الكبير تاع السكنات. استاذ، الله يعطيك الصحه، ربي يحفظك ويبارك فيك. السلام عليكم، الزوج حكم الطلاق و mentionné وحده، والطليق الاول كان مستفاد هو سبب الرفض، كيفاش ندير؟ حطي اثبات تاع طلاق وكتبي شهادة ادارية وضعي الحالة تاعك. اخت نوران ياسين، متى واين الاستقبال؟ المكتب تاعي جاي في حي كاستور، rond-point كبيرة تاع كاستور وين كانت l'agence بكري. شو راكم رايحين للاذاعه، الدورة الزوجه، دور على la droite، كاينه قهوة معروفة سموها قهوة تولان، البيرو تاعي جاي فوق القهوة ليشان. زيد نعاود عندكم بطريقة اخرى، في كاستور كاين واحد يبيع طابيات و les moquettes، tapis تاع الحيط وكاع، معروف في كاستور، en face dispensaire تاع الزرع. دورو الدورة تاعها كاينه قهوه، بيرو تاعي فوق قهوه. نستقبل كل يوم سبت ابتداء من الساعة 10 صباح. Normalement راني congé وما ديش congé على جالكم خوتي، باش تكون على بالكم. استاذ، انا رسلت الطعن عقد الرجوع في الهبه. عقد الرجوع في الهبة درتوها قبل ما تسجلي في l'AADL. مور اللي سجلتي في l'AADL ما تاكلش، باش تكون على بالكم. والسلبيه فيها في الشياع، بصح ما يديروليش عامين من ساعة كوني انا نخدم في املاك الدوله، وما نديروش شعال يقبلوني؟ استاذ، الله يرضى عليك والله يجازيك بخير وفقك وربي يوفقك معنا. اخت امونه، ما كانش حل باش تشوف المساحة تاعك شحال. حطي اثبات اللي فيه عقد ولا حاجة تاع الهبة اللي فيه شحال عندك المساحة تاعها. ديري رسالة توضيحيه وقولي انا كانت عندي هبه في الشياع مقدره مساحتها كذا وكذا، كما تشير اليها العقد وكما يشير اليها شهادة السلبيه، وانني قمت بارجاعها قبل التسجيل في برنامج عدل. طيب، ديري كيما الاخت. اخي، انا درت طعن في 30 جويلية، من بعد عرفنا باللي لازم نزيد وثائق ما درناهمش، البارح عاودنا الطعن، هل هذا عادي؟ الاخ، ما عندكش حل واحد اخر، تعاود دير الطعن تاعك الى. لقيت روحك ناسي كواغط ولا عاود دير طعن واحد اخر. شغل الطعن الزوج اللي ديرة، دير فيه كاع الاوراق، même اللي سكانيتهم الاولى مع اللي كنت ناسيهم، في un seul fichier PDF، سكاني وبعثه. ان شاء الله تكون من المقبولين. أستاذ، أنا مرفوضة بسبب البطاقة الإيجابية وعندي وثيقتين ناقصتين في خانة إشعارات السيبان، c'est بطاقة الضمان الاجتماعي. نحمل كل الوثائق المطلوبة زائد رسالة طعن نوضح فيها سبب وراء تلك الوثيقتين الناقصين، هل يكون الطعن مقبول؟ نجم RHLGR، نجم، نعم نجم دير هذه، شي معقول، تنجم ديرها، ديرهم في fichier واحد PDF وسكانيهم. الله يحفظك اكرم محمد، بارك الله فيك. السيد النائب، هل من امل حول محول مدخل القطب العمراني؟ رانا نخدموا عليه اخي كريم، ان شاء الله كما يقول لك يتسجل هذه السنة ان شاء الله، ان شاء الله باذن. والله راني من 2021 وانا نهضر عليه، ودرت هاك مع الوزير الاشغال العمومية ومازال راني مع هاك، نقول لك هاكا ماشي دابس معاه، يعني في شغل حاجة وراني نصر عليها ونطلب عليها ان شاء الله باش يكون كاين عندنا ان شاء الله مشروع تاع المحول ان شاء الله باذن الله مولا عز وجل. راك تعرف ال pôle بدينا باولويات المرافق التربويه، الحمد لله عندنا واحد 12 ولا 13 collège، 3 ولا 4 تاع les CEM، 3 تاع les lycées تاع les projets راهم en cours، commissariat وحده حلت وزوج راهم en cours، polyclinique وحده حلت وزوج راهم يتبنوا. الحمد لله واحد 50 ولا مرفق، الحمد لله وبفضل الله. زدنا رحنا ثاني كيما يقول لك الحاجة دروك les infrastructures تاع الماء، un château d'eau راه يتبنى اللي يطلع la pression تاع الماء للناس تاع l'AADL باش ما يكونش عندكم مشكل تاع المياه، مشكل كبير اللي كان. ودروك رانا نهضروا على les échangeurs ورانا نهضروا على مرافق ترفيهية الى اخره. وين بلاصة ليشان غادي يبنوا؟ عاد 3 على الطريق تاع quatrième. Bon، pôle urbain احمد زبانه جاب quatrième périphérique، donc غادي يتبنى في ال pôle urbain احمد زبانه. كاين اللي على ال quatrième، كاين اللي داخل، mais كاع البلايص ان شاء الله يعجبوكم، وان شاء الله كيما يقول لك تكونوا في جوره مليحة وصاي. حنا la cité حنا اللي تبنات تاع l'AADL pôle urbain احمد زبانه، كاين اللي يقول كون عطاونا هذيك اللي عند الطريق، وكاين واحدين بلاصة اللي كان ما كانوش باغيينها، بلاصة اللي ما كانوش باغيينها الناس، كانوا باغيين واحد البلاصه. نهار اللي سكنوا الناس في l'AADL وتعمرت وكاع، وقع العكس، البلاصة اللي ما كانوش باغيينها الناس هي اللي خرجت بلاصة شابه فيهم و calme وفي بلاصة شابه وكذا ومشروحه وكاع، والبلاصه اللي كانوا باغيينها الناس كانت فيها شويه، يعني شوية كيما يقول لك فيها شوية حس، فيها شوية encombrement كاع، راك فاهمني؟ Donc ما تنجمش تعرف، خلي هذا الامر على ربي، اللي كيما يقول لك ان شاء الله كاع تفرحوا بسكانيكم. من فضلك ال recours نكتبوه بيدي ولا نطابي؟ كتبها بيدك normal. حالة الإقصاء من العدل، وهل نحن المرفوضين كان أمل يقبلونا؟ أكيد، الطعن تاعك من يكون مؤسس يقبلوك. إلا أنت وردتي في الشياع مثال ساكن فيه 90 متر ما يقبلوكش، parce que القانون يقول تحت 70. إلا وردتي تحت 70 يقبلوك، بشرط أنه الطعن تاعك يكون مديور ليشان. سيد النائب المحترم، هل حدوا دفعات على 3؟ اخت لينا، مازال ما حدوش شحال عدد الدفعات. Bon، الدفعات كاين 5، كاين 10% تخلصوها دروك من راهم قابلينكم دروك يعطوها لكم تخلصوها، من بعد تزيدوا واحدة 7% من يقلع projet تاعكم، يعني اللي راهم من الاولى وقلعوا projet تاعهم خلصوا ال deuxième pourcent، ومن بعد كاين تعاودوا تخلصوا troisième tranche من يكملوا ال béton، ال quatrième tranche من يكملوا ال VRD ديال الاشغال الكبرى وكاع، و cinquième tranche عند ال notaire مي تبغوا تدوا l'acte تاعكم. استاذ، وين راهي واصله الثانوية تاع الاطلس؟ الاخ صالح، راهم في الاجراءات تاع تعيين مقاول واحد اخر باش يعاود يبنيها. اخ حبيب، فيك بارك الله، من فضلك ال recours كتبها بيدك normal. استاذ، فيما يخص المطلقات ندفعوا الطعن وشهادة الميلاد تكفي؟ هذا السؤال مليح الاخت ايفا. المطلقات ولا المطلق راجل قال لكم حطوا اثبات طلاق جمله، l'AADL قال لكم حطوا اثبات طلاق. اثبات طلاق يتمثل في jugement، شهادة الميلاد، شهادة العزوبيه، fiche familiale، كاع حاجة فيها اثبات طلاق ديروها مع رسالة توضيحيه، d'accord؟ كاين اللي سكان الحكم ولا كاين سكانا jugement وزاد معاه مثال شهادة الميلاد، كاين اللي سكانا شهادة الميلاد زادت معاه شهادة العزوبيه وزادت معاها طعن كتباتها. كل واحد والحالة تاعها. المهم وكالة عدل طلبوكم اشعار طلاق، اثبات الطلاق ورسالة توضيحيه، هذيك تديرها باش توضح الامر تاعك. اي سفير بخصوص النقل. احنا كان عندنا تنقل المدير تاع l'étang، وراه قال لنا باللي بخصوص transport ان شاء الله الحافلات une fois يدخلوا ال pôle urbain يكون عندها نصيب مثل كل البلدية تاع ولاية وهران باش يدعمونا الخطوط على مستوى البلدية تاع ولاية وهران. بالموازاه la ligne تاع 83 تعاود تولي تكون نزيدو une ligne واحدة اخرى اللي هي 84 اللي تدي المستشفى تاع ليسون ان شاء الله. ان شاء الله منا يكونوا فيها يعني شوية soulagement حيه ريتما يدخلوا الحافلة تاع l'étang. انا غير رقعوا خوتي، نهار يدخلوا الكيران تاع l'étang ما نقول لكم من على 2 mois، 3 mois، 4 mois، 5 mois، الله اعلم. نهار اللي يدخلوا الكيران تاع l'étang مشكل النقل ينتحل. ما عدا ذلك خوتي رانا غير رقعوا، هذه هي الحقيقه. تعرفوا خوكم يقول لكم غير الحقيقه، ما ندركوش السمش بالغربال. problème تاع الماء قلت لكم نهار اللي تحل تاع كابلون غادي نريحوا من المشكل. الحمد لله حلت المحطة تاع كابلون، الناس راهي في اريحية في الماء في ال pôle urbain احمد زبانه. فيه des fois بعض les fuites، des fois بعض الكذا ولا حاجه، ولكن على العموم الحمد لله. كاين château d'eau واحد اخر راهي تبنى، الامور راهي مليحة كيما قلت لكم ça fait 2 ans. donc ان شاء الله كيما يقول لك مشكل النقل بحافلات ان شاء الله ندعم بها ولاية وهران كاع تسولاجا، بما في ذلك القطب عمراني لمدينة احمد زبانه. قلت لينا انت ولد حلال، ان شاء الله ربي يكملنا بالخير ان شاء الله يا ربي، باذن الله يا ربي لينا وليكم ان شاء الله. نعم استاذ، في 2020 دار الاب عقد الرجوع على الهبة وما درناش فريضة ونقل الملكية للاب راه كان توفى، خرجت لي بالسلبيه 193 مساحه، حنا ربعه اخويا يقبلوني الله يرضى عليك؟ normalement يقبلوك، 193 نتوما ربعه خوت يقبلوك. الحصة تاعك توما تدو النص اللي يدو الخوت صافي، هما لا داو 100 100، نتوما دو 50 50، 300، هما يدو واحد 70 70، نتوما دو واحد 60 حاجه، المهم قل من 70. استاذ وين انت توجد الثانوية اللي جاية في الازاد ماريا؟ توجد بالك في نص في جونفي، يعني بالك في الفصل الثاني ولا يعني في نصف السنه. سلام استاذ، في الطعن قالوا لي تصريح شرفي وكشف الراتب وشهادة الاقامة والسيبار، قال لي زيد شهادة عدم العمل و non affiliation تاع الزوجه. هذه تنجم ديرها، نعم هذه تنجم. الشيء اللي قالها لك معليش، طلبوا منك تصريح شرفي، كشف الراتب وشهادة الاقامه. مرتك لا ماهيش خدامه، حط لها، زيد حط لها non affiliation تاع كناس وكازنوس. اكيد نقل مصطفى مشكلة ماشي غير في القطب، يعني في كاع ولاية وهران. شوفوا ثاني خوتنا اللي في الجهة الشرقيه، كان اللي يسكن في رزي وفي وهران ويسكن في ويخدم في وهران، يسكن في بطيوه ويخدم في وهران، يسكن في حاسي بونيف، في حاسي بن عقبه ويخدم في وهران. ثاني كاين مشكل يسكن في العيون ويخدم في وهران، بوسفر الى اخره. ربي يجيب الخير. السلام عليكم، نجم نسكاني السلبية اكرام؟ تنجمي تزيديها معاهم معليش. استاذ نكتب في الطعن انني نسكن في كراج من خرجت لي في السلبية ولا لا؟ ام وليد ما فهمتش. بس في الطعن ما تحكيلاش انت الوضعية تاعك، تحكي لها تقولي تشكي وكاع. الطعن هضري على الطعن، قال توما انا راني مطلقه وراجلي عنده سكنه وقلتوا لي باللي راجلك بوخرج positif، وانا نعلمكم باللي انا مطلقه، هذاك الراجل راني مطلقه معاه من 2018 مثال. هذا ما تكتبيش في الطعن، هذا ما تكتبي فيه، تكتبيش باللي انا راني مغبونه وراني ساكنة في كراج. هما ما يشوفوش فيها الصوالح، هما يطبقوا القانون. القانون مقبولة تعطوك، ماشي مقبولة ما يعطوش. هذه باش تكونوا في الصورة. هل الطليق والزوج الثاني زوج في البطاقة للزوج أم الطليق فقط كون الزوج الأول؟ لا الأخت جنة الريحان سقسيتيني شحال من هذا السؤال. قال لي أنت كان عندك راجل وطلقتي معاه، فوتوه في البطاقة الوطنية اللي ساكن، عاودتي الزواج، راجلك اللي تعاودي تزوجي به عاود يفوتوه في البطاقة الوطنية اللي ساكن، ولا لقاو عنده حاجة يقلعوك. لازم égaliser ال recours ريناس، les recours اللي تكتبيه انت ماشي obligé égaliser. استاذ هل من جديد على المسجد سيدي زويت؟ مسجد سيدي زويت جبنا لهم الارضية، عاوناهم كرياو الجمعية الدينية، دروك بقات عندهم هما باش يبنوه محسنين ويديروا ال permis ويبدوا يبنوا في المسجد تاعهم. دينا زيارة للطلبة المسجد خالد بن الوليد. الأخ مصطفى، راني هنا خويا، عيط لي في أي وقت نجي عند خويا. والله يعطيكم الصحة شيخنا الفاضل الإمام وكاع كما يقول لك القائمين على هذا المسجد والشيوخ لكم تقروا القرآن. الله يعطيكم الصحة، والله العلامة الكريمة، الله يعطيكم الصحة. أبو ناس، بارك الله فيك، ربي يجازيك ويقف معنا، ربي يحفظك وينورك، شكرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم استاذ، هل هناك مرافق في البرنامج التكميلي؟ اخ ميلود، انا راسلت وزير السكن وقال لي غادي ندير نسجل لهم مرافق ضمن الميزانية تاع 2026. نعم، الحالة تاع الطلاق راهم بزاف اخ مصطفى. نعم، واش ما كتبتش رسالة توضيحيه؟ سكانيت غير الاوراق، هل طعن مقبول؟ اكيد فايزه، طعن مقبول. هذيك اللي يبغي يزيد رسالة توضيحيه يزيدها، ماهيش مطلوبه، الله ديال ما طلبتهاش. استاذ، احكي لنا على الارض ذات طبيعة فلاحيه. الاخ مصطفى الامين، اللي عنده ارض فلاحية يقبلوه مهما كانت طبيعتها، مهم في l'acte مكتوبة ارض فلاحيه. امين يا رب. شكرا اخت امونه، بارك الله فيك، ربي يحفظك ويبارك فيك. بارطاجونا خوتي هذا ال live، راكم قاعد تتبعوا فيه، بارطاجوه من فضلك. انا وثائق غير مطابقه، قلت لي زيدي CNAS و CASNOS، بصح يفوت 5000. يا اخت فضيله، راني جاوبتك، فضيلة طويل ما يفوش 5 ميجا بايت. 5 ميجا بايت قد يسكاني فيها حتى 20 ورقه، غير ما عرفتيش كيفاش ديري، هذا ما كان. استاذ، الطعن ثلاث مرات لنفس الوثيقه، علما ان المرة الاولى والثانية حسبتها ما طلعتش. اخ عادل اورو، normal، ما كاينش مشكل، عادي، normal. درت الطعن نفسه ثلاث مرات، normal. هل يقصى من وضع اكثر من طعن؟ لا يقصى. عند 1200، نعم، عند 1200. ليدفع الشطر الأول هل يعتبر مستفيد؟ وهل يمكن له الاستفادة من السكن الترقوي المدعم في حالة إدراجه في قائمة السكن؟ صحيح، تم يتسجل في l'AADL تتعد مستفيد، الا في حاله انك تنزل الرقم تاعك باش تروح تستفاد من الصيغة الاولى. ولا كنت مخلص في l'AADL tranche واحدة ولا زوج وبغيت تروح لصيغه واحدة اخرى، تتنازل على الرقم تاع l'AADL وترد دراهمك باش تنجم تروح لصيغه اخرى. من فضلك، متوسطة CJC وين تكون واجده؟ بالك في ال deuxième trimestre. نكتبوا طعن كتابي هاتان، يمكن ذلك، نعم. هل يقصى من وضع إختصاصي؟ جاوبت، لا يقصى. Normal، تصريح كتبتها بالعربية فقط مع عمر جهات فرنسية، مقبول، عادي. أخت أنفال، لا يقصى من وضع أكثر من طعن، لا يقصى. Normal أخ مصطفى، عادي خويا. سلام أستاذ، أنا رفضوا لي بسبب كشف الراتب، تصريح الشهري، شهادة الإقامة، الملف تاعي بكاش بسكاني فقط صور، كي عطيت الرقم الأخطر نستفسر فهمت حضرتك، قالت لي عاود سكاني كامل الملف في الطعن. عاود طلعت كامل الملف مع طعن كتابي، بررت فيه على عاود كل الملف. برايي اخت مالك ميلينا، راكي ليشا، ما كاينش غلطه. هذاك الشيء اللي درتي، عاودتي سكانيتي كاع les fichiers تاعك PDF ورسلتيه. هل يقصى من وضع اكثر من طعن؟ صحيح، جاوبتك. رقم التسلسلي 882 الف وحاجه. من فضلك، في اي كوطان كنت تقريبا؟ اخت سيلينا، 82 الف، الرقم déjà التالي راه فيه واحد 82 الف، يعني راكي معك كوطا التالية. ان شاء الله ما جا الخير ينفع، على الاقل تدي القبول تاعك وتخلصي، راكي ضامنه سكنتك تقارعي، ان شاء الله يجي الخير وتدي السكن تاعك. Normalement داك 80000 تنقص، كاين اللي سجلوا ما كملش اجراءات، كاين اللي راه مقصي، كاين كل واحد والحالة تاعه. استاذ، متى يتم الاستفادة من ال CNL؟ هما يديروها automatiquement، ما ماشي كيما ال LPA ما يديروا اجراء تاعها، ولا هما يديروا اجراء تاعها. استاذ محمد، ما تنساش وقفتك معانا عادتني، ربي يحفظك ويجازيك. رضوان بوعناني، رانا هنا خويا ومازال رانا واقفين، اي حاجة تحتاجوها خوكم راهم هنا. يعني هذه ماشي مزية راني دايرها فيكم، هذا حقي والواجب تاعي لازم نديرها، هذه خدمتي بلا مزيتي خويا، ربي يحفظك ويبارك فيك. محلقة مرتين، هل أضع الحكم الأول والثاني أو مع بعض؟ حطي الحكم الأول والثاني، حطيهم في fichier واحد. هل يقصى لوضع أوراق زائدة؟ وفيها لا. أستاذ جاوبني من فضلك، في محافظة العقارية رفضوا يكتبوا لنا المساحة أو عدد أجزاء مما اضطررت. صحيح، درتي خبير، أنا قلت لك، جاوبتك على هذا السؤال. من فضلك ممكن تكتب لنا باسمكم رسالة إلى وزير السكن على وضعيتنا اللي ما نحاوناش من البطاقة الوطنية للسكن، مع أنه أعطينا قرار تنزل نستفيد بتا. أخت فايزة، ديري رسالة ونكتبها، ولا انتم اللي جيتوا عندي المكتب راني كتبت لكم رسالة. جماعة اللي غلطوا في الولاية، مازال ما كاش أي حاجة كيفاش ديروا باش تصحوا الولاية تاعكم لهاد الساعة. أي حاجة تكون جديدة ولا طريقة ولا وكالة عدل تواصل مع المكتتبين بخصوص كيفية تصحيح الناس اللي غلطوا في الولاية، رانا نعلموا. السلام عليكم، أنا ورثت قطعة أرض ذات طابع فلاحي واستخرجت السلبية، خرجت لي 20.41 متر مربع، هل أنا مقبول أو مرفوض؟ راك مقبول خويا إن شاء الله. خويا، الكوطة الأولى تاع وهران شحال؟ 8000 ولا 10000؟ الله أعلم، مين تحدد المساحة نهائيا نقول لكم عليها. أستاذ، يبطوا باه يردوا علينا ولا في غضون شهر يبدوا يردوا؟ تكمل الإجراءات تاع الطعن ومن بعد كي يدرسوا الطعن يبدوا يردوا عليكم. المدة تاع دراسة الطعن ما تنجموش نعرفوها. المهم السيد وزير السكن طارق العريبي راه واقف شخصيا على الملف، يعني ما تقلقوش رواحكم، راه مزيرهم غاية لاباس باش نتوما العملية يعني تكون متسارعة متسارعة، خاطر كاين السرعة والتسرع، التسرع يجيب أخطاء، تسرعوا بالخف وما تروش نيشان وما تقروش طعون نيشان. حنا نحوسوا على السرعة، ما نبغوش التسرع. الزمن الجميل، عاود اكتبي السؤال تاعك ما طلعليش. ممكن تسديد الفاتورة عبر البطاقة الذهبية لمن لا أعباء لهم؟ أخت مريم، في هذه الساعة لا يمكن، غير اللي عندهم الأعباء اللي راهم يخلصوا only. أنا أوراق غير مطابقة بصح كاتبين لي غير تصريح شرفي، ندير غير تصريح شرفي. وقت صار مريم، هما قالوا لك غير تصريح شرفي، ما شبه نقول لك. دخلي انت في ال fichier، شوفي les fichiers الاخرين راهم يطلعوا لي سكانيتيهم قبل، الا راهم ملاح زيدي لهم غير تصريح شرفي. ربي يحفظك خويا العزيز، تتناك منور الاخ مصطفى، بارك الله فيك. سلام، انا اوراق غير متطابقة بصح كاتبين لي غير تصريح شرفي، راني جاوبت على هذا السؤال. السوق وينتا اخ مصطفى؟ هاد الايام راهم بادين في الاجراءات، هاد الايام ان شاء الله فيها خير. السيد النائب، هل يتم استغلال الارضية الشاسعه بجانب محور دوران اطلس؟ وفق الله. هذيك راه فيها مرافق اخي، هذيك فيها وكالة تاع سوناغاز، فيها مسجد، وفيها مندوبيه تاع البلدية. السلام، انا رفضوني انا متزوجة اثنين، الثانية مستفيدة بناء الريفي، مع العلم أن الملف الذي أودته مع الزوجة الأولى والثانية مستفيدة قبل ما نتزوج، هل لدي حق في الطعن؟ أخ حبيب، دير الطعن تاعك، بصح هما يفيريفو الزوج والزوجة، ما يقولوش الأولى ولا الزوجة، يفيريفوهم لك كاع. ما لازم انت والأزواج تاعك ما لازمش تكونوا مستفادين، هذا واش يقول القانون. كشف راتب جديد، علما أن القديم صحيح وقطاع التربية والتعليم راهم في عطلة صيفية. إلى القديم صحيح حطه غير هو. السلام عليكم، ربي يحفظك خويا بن بالبشير سفيان، ربي يحفظك ويبارك فيك خويا العزيز. مالك من ربي يحفظك ويبارك فيك، شكرا. اخت مالك، بارك الله فيك، ربي يحفظك فيك، شكرا على كل هذه الكلمات الطيبة وشكرا على دعمكم، بارك الله فيكم. أستاذ من فضلك، المشكل السلبية كيما درت معاهم باش يمونسيونو لي شحال حقي بالضبط، بصح الفريضة والعقد نقد الملكية فيها الأجزاء واضحة. معليش نتوما لا في هذه الحالة إذا ما بغاوش زيرتوا معاهم وما بغاوش يكتبوا لكم الأجزاء، إذا الفريضة عندكم فيها الأجزاء حطوا الفريضة، ولا عقد نقد الملكية، عقد نقل الملكية فيه الأجزاء حطوه، كتبوا رسالة وقولوا باللي الأجزاء تاعكم. راهم باينين في الفريضه، باش اللي يقرا الطعن تاعكم يروح للفريضه ي vérifier الاجزاء تاعكم، وكتبوا شحال وشحال بالمساحه. ربي يحفظك اخ عابد عامين، ربي يحفظك استاذ، ربي يجعل هذا العمل في ميزان حضرتك. شكرا اخ عامين، بارك الله فيك. عداد الماء مازال ما ركبوليش. عاود راسلني في الخاص الاخ صلاح، رسلي الفاتورة اللي خلص بها من فضلك. اللي يبغي يشري السكن تاعه يكمل ما تبقى، هذيك مازال ما داروهاش. une fois يوجدوا العقود يديروا لكم تاع totalité. دروك على ما عطاوكمش يخلصوا، خايف الناس من يعطوهم يخلصوا السكن تاعهم، بعد يقول لك اعطينا العقد، هما العقد مازال ما وجدوش. une fois يوجدوا العقود ويشهروهم غادي يعيطوا لكم باش تخلصوا الثمن المتبقي ويزيدوا ينقصوا لكم 10% منه. أخت يسرى صحيح، من فضلك ما هي الإجراءات اللي لازم تقوم بها مع الوكالة أو جس إيمو بعد التعرض للسرقة؟ إلا سرقوا لك دارك، je pense que ما كاينش إجراءات مع جس إيمو ولا مع l'AADL، يعني واحد اللي يخونوا له داره يعوضوه. الا وقعت لك خيانة قبل ما يعطوكم مفاتيح، بالك تقول لهم انا عطيتوني مفاتيح رحت لقيت داري مخيونه، بصح مين تسكني ويخونوا لك دارك ما كاش حاجة اللي تعوضك. حنا درنا assurance، دوك نسقسي لك مع جاس ايمو الى l'assurance اللي راهم دايرينها فيها ال vol، فيها السرقه، في هذه الحالة ربما يعوضوك. نسقسي لك ونقول لك. حنا l'assurance اللي درناها بال convention تاع الجمعية تاعنا، جمعية مدينة احمد زمانه مع la SA، درنا convention تي دارك F3 100000، F4 120000 في العام. تنحرق دارك يعوضوك، يسرقوا لك دارك يعوضوك، فيها الكوارث الطبيعيه، fuite تاع ما يعوضوك، تتهرس لك الزجاج يجيو يخدموها لك، تخسر لك la serrure تاع الباب يجيو يخدموها لك. 100000 في العام. ديروها اخوتي، دو فوتوكوبي تاع l'acte تاعكم، فوتوكوبي تاع نكوتكم، même l'assurance تاع l'auto ينقصوكم 50%. روحوا مثال SAA تاع عين بيضاء اللي جاية في الطريق تاع les gendarmes، كاين SAA تماك عين بيضاء، الطريق تاع les gendarmes على يدكم اليسرى كاين SAA، تروحوا عندها تماك وديروا l'assurance تاعكم. وقتاش يجاوبوا على اصحاب الطعون؟ لم تحدد تاريخ بعد. الزوج عنده هبة أقل من 50، هل ندفعوها؟ لكنهم طلبوا تاع التعليق فقط. مشكور. لم تدفعي والو، طلب أعطيهم جنة الريحان واش طلبوك، هذا ما كان. هل في حقيقة الأمر تحصل أخت صالي عطاوكم شهادة باللي إعانة تاع 30 مليون؟ أنا فاهم الحالة تاعك، كي راسلتني في الخاص، معليش حطيها 30 مليون normalement مقبولة. أنا في رأيي الشخصي، بعد كي من يعطوك الرقم ما تقوليش تا قلت لي، انا نقول لك هكا غير من رايي الشخصي. حطي الوثيقة اللي تثبت باللي نتوما منا كذا وما ديتوهاش، وحطي اللي عطاوها لكم تاع عندك كاتيه شوية spéciale، وحطي هذيك اللي عطاوها لكم باللي راكم مستفادين من اعانه تاع 30 مليون. راني راسلتك في الخاص بخصوص الامر. بعد الانتهاء من المحاكمة القضائية مع جيس ايمو، ما هي المرحلة الموالية؟ رانا ننتظروا من الوكالة تاع شهر العقود طبق نظام المشكل بإشراك لجان الأحياء، يتفاهموا على طبيعة الخدمات ويتفاهموا على الثمن تاع الخدمات، ومن بعد تندار un contrat معاهم ويجوا يخدموا الخدمات تاعهم والناس تخلصهم. هذا اللي نقارعوا فيه يندير. même الحكم يخرج الغاء الاعباء الى غاية استصدار نظام الملكية المشتركه. حنا نقارعوا في l'AADL هي اللي دير نظام الملكية المشتركه، ماشي المكتتبين. تصريح كتبتها بالعربية فقط، إذا راك موسوس عاود كتبها بالعربية بالفرنسي، عاود scanner وحطها. شكرا أستاذ على سعة الصدر. العفو. أنا des fois والله نتقلق، ماشي نتقلق parce que أنا نتقلق شغل على جالكم، على جال المصلحة تاعكم، كيما الولد كيما الأب من يزقي على ولاده، ماشي زقا، ماشي نقولوا زقا، يعني من يتقلق على ولاده ولا من يزعف على ولاده على جال مصلحتهم. أنا من نزعف على واحد علاه درت كيما هاك، راني فهمتكم l'AADL، قلت لكم جيبوا هاد الورقة وهاد الورقة، وانت رحت تخرجهم، ومين وصلت عند السيبار حطيت ورقة واحدة اخرى. انا على des fois الصوالح هما اللي زعفوني، المصلحة تاع الناس، هذا ما كان. وانا والله ما نزعف، انا نسمعوا des fois هضره، des fois لعبوها ما نسمعوش، des fois نحسنوا عند داك السيد عندها la pression، قصاوه دا رفض، ما قبلولاش، ما عطاوهش، ما قال لك التمس اخيك 100 عذر. استاذ، مديرية السكن ما حبوش يمدوا لنا ورقه، قالوا لي نحوك من l'application، بصح CNL عطاونا ورقه. هل نفس الامر في وهران؟ انا من استاذ، مدير السكن ما حبوش يمدوا لنا ورقه، قالوا لنا نحوك من l'application، بصح CNL عطاونا ورقه. عابد، حط على ال CNL تاني تاكل. اخ حبيب، عاود اكتب لي السؤال، ما طلعليش. بارطاجونا خوتي هذا ال live. سكاني الطعن فيه 0.518، 0.5 ميجا بايت، راك غلط. لازم CASNOS و CRAS، زوج بطال سنا. الا طلبوهم لك حطيهم، ولا بغيت تزيدي تحطيهم انت من عندك حطيهم، الا الزوج تاعك ماشي خدام. ولا كي déjà حاطتهم، دخلي في ال fichier ويطلعوا normal، c'est bon، ما تحوسيش عليهم. راني نستفاد معاك من ولاية تيبازا سيلسل. مرحبا بكم ومرحبا بناس تيبازا، ناس تزاير، البرج، بجاية، الشلف، قسنطينة، تموشنت، مغنية، بالعباس. هادو انا نعقل الولايات يتواصلوا معايا، فمرحبا ب 150 ولاية. احنا ان شاء الله ربي نكونوا غير سبب باش نوروكم ونكونوا ان شاء الله ذكرى ايجابية، ذكرى مليحة ان شاء الله في حياتكم. هذا ما كان. الواحد ما يتفكرنا يتفكرنا بالخير، هذاك ما كان. استاذ، هل بعد هذا الطعن ورفضونا نقدروا نديروا طعن اخر؟ اخت امل، امل، مازال ما تبان هذا الامر. est-ce que من يدرسوكم الطعن تاعكم يعاودوا يشوفوا باللي خاصهم وثيقة واحدة اخرى باش يزيدوا يتاكدوا، يعاودوا يتواصلوا معكم بالمنصه ويزيدوا يقولوا لكم زيدوا جيبوا لنا هذه الوثيقه، الله اعلم. المهم السيد الوزير من هضر قال هذه المنصة هي منصة تاع تواصل مع المكتتبين، يعني العمال تاع l'AADL يتواصلوا معكم من خلال المنصه، شوفوكم وراقي، يجاوبوكم، يقول لكم خاصنا دير ورقه، دير ورقه، عاودوا ردوا لنا الى اخره. يعني تكون منصة تاع تواصل. حنا نتمنى هذه المنصة تقعد منصة تاع تواصل مع المكتتبين، يعني ما تتغلقش. هذا الواحد يسكاني dossier، ça y est يشوفوه خاصة ورقه، يقولوا لها ياك مرفوض، ça y est قلعنا كاع. لا، حنا مدينا هذه المنصة تقعد منصة تواصل كاع، وهذاك اللي يدرس الطعن تاعك يشوف باللي خاصة وثيقة اخرى، سواء ما حطيتيهاش ولا هو خاصة وثيقة اخرى باش يزيد يتاكد من الحالة تاعك، فيعاود يطلبها لك، تعاود تحطيها. تقعد المنصة هي منصة تواصل مع المكتتبين، الا في حاله يكون عندك تبرير باللي ما تديش، يعني تبرير واضح ما عندكش الحق تدي، يعطوك الرفض، يقولوا لك ما تديش. هذا هو الشيء اللي احنا رانا متمنيناه ان شاء الله. انا حملت الوثائق كل واحدة وحدها، كي ندير؟ عاود يديرهم في fichier واحد وسكانيهم. اخت الينا، وقتاش يردوا علينا؟ مازال ما حدوش تاريخ، وانت وقتاش يردوا عليك؟ بومرداس، اخ عمر، خير الناس، مرحبا بك خويا العزيز. هيا حطونا الولاية تاعكم. سيد النائب، هل في امل في القضاء على السوق الفوضوي؟ فيه، راهم بادين الاجراءات برجون، ان شاء الله على القريب ان شاء الله يحولوه للسوق يعني اللي دارته البلدية. استاذ، عندك الحق، مول سيبار قلت له حط لي طعن مكتوب، ما حبش، قال لي نحط لك اشعار بالرفض مع الوثائق يكفي. ما ماشي كيما يبغي هو. كتبي طعن وحطيه اشعار في الرفض، علاه تحطيه لكم؟ باين نفهم. سيبار قال لها حط طعن، حطي اشعار بالرفض. يا ودي، اللي غادي يدرس لك الطعن تاعك او عنده الاشعار بالرفض، كيف l'AADL عطاتك وثيقة عاودي ترديها لها في ال site. من فضلك، كوطا الاولى غادي يبنوا 4000 ولا 8000؟ يبنوا 8000 ولا اكثر. اخ عزيز، من جينا المعلومة الرسمية نقول لكم، مانيش باين نعطيكم chiffre. انا من مد لكم chiffre عرفوا بلي officiel، غدوه تلقوه في ال terrain. غادي يعيطوا المقبولين يخلصوا الشطر الاول ولا حتى يكملوا مع اصحاب الطعون؟ اخ احمد، كيف كيف، الا عطاوكم تخلصوا نتوما دروك ومن بعد كي نقبلوا الطعون عطاهم يخلصوا، ولا يعطوكم كاع تخلصوا في رحبه، غير كيف كيف، ما تفرقش. الاخضر جمال، الو الو، oui، السلام عليكم. الاخضر اخضر، مرحبا بك. استاذ، الله يحفظك، هل سيكون بناء 20 طابق؟ والله ما على باليش على عدد الطوابق، 12، 14، 16، 20، الله اعلم. المهم ديروا حسابكم باللي في الطوابق كل ما يزيدوا الطوابق كل ما يزيدوا les ascenseurs. حنا بكري قبل داروا العمارات R+9، R+5 ما فيهمش les ascenseurs. R+9 فيهم ascenseur normalement واحده، R+2 يجوا فيهم زوج تاع les ascenseurs. كون يزيدوا عدد الطوابق يزيدوا ثلاثة أربعة تاع les ascenseurs. وال palier هذاك normalement يكون مقسوم على زوج. ال rond-point تاع pépinière كاع تعرفوها، ال rond-point تاع pépinière فيها les tours، l'AADL بانيه تماك les tours. روحوا شوفوهم كي دايرين، والله غير ناجحين ناجحين بالسكان تاعهم واقفين عليهم. L'entreprise تماك شوية تخدم maintenance على الباطيمات وكاع جايين من واسعين ومشروحين في الداخل. مش باين نطيح لكم ال moral تاع نقول لكم حاجة ماشي مليحة ولا، فهمتني؟ Même النمط العمراني، design تاعهم حاجة شابه. عدد الطوابق والله ما نكذب عليكم، ان شاء الله نتاكد من المعلومة ونقول لكم. بصح c'est des tours، غادي يبنوا les tours. سلام استاذ، انا سألتك من فضلك شا غادي يبنوا في القطعة الارضية مور 12005 عند الدخلة الثانيه، دخلة احمد زبانه عند دخله الزوجه. والله ما على بالي بلاصة وين، ارسلي لي صوره ولا في القاص تاع البلاصة باش نجاوبك. دخل الزوجة اش كاين مشروع تماك تاع 500 logements تاع LPA تاع ال militaire، وكاين جامع تاع البيرق تاع الايروسيس. نايب قال لي لو كان نحبس l'assurance بعد ما نخلص les tranches غادي نضريت من l'assurance، كل عام خلص 12 مليون. اخذ l'assurance مليحة ليك، كل عام تخلص 12 مليون بصح مليحة ليك، سوري روحك تحقها في la retraite. الى السيد نائب عاونا في الرساله. اخت فايزه راسليني في الخاص ونديكم الرساله، ما كاش مشكل. اخ كمال ضرب لنا خويا حبوك ما تخبرش الله يرضي عليك. كشف الراتب مكتوبة عزباء وانا متزوجة وما قدرتش نصححها، راهم في عرلة. ما تعطرش هذيك. استاذ انا في الاول ما حطيت تصريح شرفي وكي رفضوا لي حملت تصريح القديم. Normal. استاذ في الاول ما حطيتش تصريح شرفي وكي رفضوا لي حملت تصريح القديم ما كانش مطابق في العنوان والبصمة وتحمل شحال من مرة، وكي جيت نحمل تصريح جديد قالوا لي مساحة ما كاش، يعني قادرين يرفضوا على جال. اخت امان ما ظنيش محال يرفضوك على جال. في رايك اخي لماذا لم يتم الفصل عن اصحاب السكنات؟ وهل بناء الاقطاب الحضرية يتنافى مع مرحلة اختيار الموقع؟ كيفاش ما يكونش كاين اختيار لان الموقع الواحد هو القطب؟ الاخ جلال الدين الحمد لله. Climatiseur هذا نقص له. لماذا لم يتم الفصل عن اسعار السكنات؟ اسعار السكنات يديروا لها في دراسة من حيث طبيعة الارضيات اللي يبنوا فيها، من حيث يعني السكنات كما قال لك غادي نزيدو نديرو سمي لي، سمحوا لي la voix راحت، تسمح لي غير دقيقة باش نجاوبك. قال لك غادي نديرو chauffage central. الحمد لله chauffage central باينة un coût زيادة تحت 2013 ودروك امور راهي متغيرة. حنا نتمنوا ان شاء الله انه الفصل عدد يعني السكن الثمن تاعي يكون في المعقول اولا، وثانيا ايضا الجودة تكون في الانجاز. Déjà نص الناس اللي داو سكانيهم كاع دروك راهم يديروا ال chauffage central، سما هرسوا ديارهم وهرسوا ال faïence وهرسوا الحيطان باش يديروا chauffage central. يعني خسروا minimum تخسر 50 مليون ولا 60 مليون تاع فيها maçon وسلعه باش دير chauffage central. Donc مين يعطوك سكنتك بال chauffage central déjà راهم ينقصوا عليك هادو les frais. ان شاء الله كيما يقول لك في خصوص اختيار المواقع، حنا ما في l'AADL داروا لنا اختيار المواقع، بصح اختيار المواقع كان شكلي بما انه غادي يتبنى في سكنه يتبنوا في بلاصة واحدة. كاين بعض الولايات اللي عندهم programme صغير. ولا كاين بعض الولايات اللي عندهم programme فيه deux trois pôles، يعني ولاية كبيره، تما كيديروا الاختيار. mais حنا كان عندنا pôle واحد، donc الاختيار كان محدد في مكان واحد، كان اختيار شكلي. هل الحالة العائلية ضرورية في كشف الراتب؟ لا، هي ليست ضرورية. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخي، كشف الراتب تاعي الزوج باين، وزدت حطيت CV تاع راجلي فيه 19، هل أقصى؟ هند، راكي ليش ما تخسيش. ما يخصونيش ولا نعاود طعن اخر؟ ملف المطلقات كي حطيت اشعار، لا لا، حطيتي اشعار بالرفض normal. المهم راكي حاطه معاه justificatif اللي طلبوا لك. والا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ma vie privée، اي جاوبني، عاود يكتب السؤال نجاوبك. السلام عليكم استاذ، ممكن تصير انه بعد ما تخلص جميع les tranches انه ما تستفاش المكتتب كما صار مع المكتتب في ولاية العاصمه؟ اخت، قلت لك في l'AADL يقبلوك تخلصي شطر واحد تدي سكنتك. ما تدي سكنتك الا في حاله حاجه، تتزوجي مع واحد عنده سكن، مثلا تخرج تورتي فوق الحق المطلوب. هادو حالات اللي يقصوك، حالات الاخرين ما يقصوكش عادي. سلام استاذ، عندي سؤال بخصوص الشهادة السلبية المستخرجه من الموقع، معترف بها صحيحه مثل المستخرجه من الوكالة العقاريه؟ نعم صحيحه، بشرط انه يكونوا مدونين فيها المعلومات. في كشف الراتب جوان 2024 كاتبين لي contrat، عادي ام يؤثر ذلك؟ لا عادي الاخ اسلام. جماعة راهي قل 12 قل 10، 12 pile نقطعوا ال live. صاي خوتي، نزيدو 10 minutes. ما تنسوناش بخالص الدعاء تاعكم قبل ما نبدو. دعونا ربي خوتي وبارطاجوا هاد البث مباشر. غلطوا لي في ال fiche de paie، متزوج وداروا لي عازب، وعنوان السكن غالطين في ال fiche de paie. الحالة العائلية في ال fiche de paie ما تأثرش خوتي. من فضلك أستاذ، هل ممكن رفض كشف الراتب بسبب رقم الضمان الاجتماعي ناقص؟ مقتصدة ما جا الصحح، راهي غلطة، من الأحسن تصحيح الأخت مروة. طلع في الاسم واللقب تاعك، normalement راه صحيح، والله أعلم. شكرا أستاذ بزاف على وقفتك معنا، بارك الله فيك، ربي يحفظك أخت، بارك الله فيك. السلام عليكم أستاذ، عندي سؤال بخصوص الشهادة السلبية المستخرجة من الموثق، محترف بها صحيح مستخرجة من الوكالة العقارية؟ السلبية أنا نعرف مستخرجة من الوكالة العقارية، تاع الموثق والله ما قد نكذب عليك. سلام أخي، تغيير تاريخ الرفض من 27 جويلية إلى 1 جويلية في هذا السبب؟ داروا تحيين تاع الرفض، كان اللي داروا لهم السلبية وما كانوش حاطينهم غير البلدية، حاطينهم غير الولاية. داروا لهم التحيين وزادوا حطوهم بالبلدية. قال في وهران، قالوا لهم راكم خارجين في البطاقة السلبية في ولاية وهران، ومن بعد داروا تحيين، عاودوا داروا إشعارات بالرفض واحد آخرين، قال وهران بير الجير ميتر ولا وهران السينيا. ربي يحفظك. انا كشف الراتب تاعي 2 ملايين وزدت CV، هند normal، راكي مقبولة ان شاء الله. الشيء اللي كي تكتبي، اللي كي تقولي فيه هو مقبول. المطلقات اللي خرجت لهم الايجابية في البطاقه، كاين منها نبقاو في ال réseau national مستفادين حتى ولو نخرجوا سلبيه؟ اخت مافي، راكي تخرجي سلبية على جال راجلك. une fois في ال système يديروا بلي انت كي مطلقه، ما تزيديش تخرجي عندهم positif. أستاذ، ما هي إيجابيات برنامج عدل على غيره من البرامج الأخرى؟ جلال الدين، سؤال في محله. كون نقارنوا l'AADL باش تنجم تقارنها بالصيغه اللي كيفها، parce que انت من دير الصيغة تاع l'AADL راك تخلص ما بين 2 ملايين و400 وست مرات الاجر القاعدي، يعني انت ما تقدش دير social. ما نجمش نقارنوك مع سكن تاع ال social. حتى انني نقارنك مع السكن ال social، نقول لك السكن تاع ال social تدفع dossier، مثال على مستوى بلدية وهران فيها 20,000 ملف، يمدوا غير 2000، من 20,000 يمدوا غير 2000. تخلص 6 ملايين ولا مانيش عارف، ومن بعد كي تولي تخلص كريه حتى تكمل تتصفيها. عدل، كاين عدل ولا كاين LPA اللي راهم دروه، ولا تروح دير عند promoteur وتخلص avec un crédit bancaire تاع 1%، crédit bancaire مع ال promoteur نوخروها على جهه، ولا بالصيغه الاسلامية تروح تشري على promoteur، promoteur يبيع لك minimum مليار وشي وطلع. وتولي حياتك في الديونات. نبقوا نقارنوا LPA مع l'ADE. LPA نفس الشيء، LPA تخلص، LPA تخلص شطر وقيلا 100 مليون، 70 مليون، بعد تخلص deuxième tranche. المهم اشطر، مانيش عارف شحال المجموع تاعهم، ومن بعد كاين اللي يبقى، soit تخلصه ولا تروح دير un crédit bancaire باش تكمله. LPA ايضا، LPA تحط dossier ويعطوك على حساب. قال في السينيا عندهم 5000 ملف، بصح غادي يمدوا غير 200 سكن، عندهم غير 200 LPA، يعني من 5000 يمدوا غير 200 واحد. برنامج عدل، عدل مين تسجل في l'AADL ويقبلوك، soit يقبلوك directement ولا تفوت دير طعن ومن بعد يقبلوك. المهم من تقبل في ملفات وتخلص الشطر الاول، ما يمدوش كوطا، قال غير يمدوا غير نص، الاخرين نقلعوهم. لا، كاع اللي قبلوهم وكاع اللي خلصوا كاع يعطوكم سكانيكم بالترتيب، يبنوا ويسكنوا، يبنوا ويسكنوا. المهم كل واحد يستفوكم وراهم يبنوا ويسكنوا. ما يكملش programme تاع l'AADL 3، ما يكملش حتى يسكنوكم كاع. هذه هي الحاجة الايجابيه، يعني من يقبلوك في ملف عاد راك ضامن سكنتك. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، الاقساط اللي تدفعهم، تدفع trois tranches، ما فيهمش بزاف. حنا نقولوا على سبيل المثال tranche فيه 30 مليون، واحد فيه 12 مليون، 12 مليون، 12 مليون، 12 مليون على سبيل المثال. تخلص خمسة تاع les tranches، وهادو les tranches ما تخلصهمش في رحبه. كل tranche، ما بين tranche و tranche عندك فارق زمني مو يعني باش لا يمرعك. Bon، هادو les tranches من تخلصهم مجموع تاعهم بالك 70 مليون ولا، من تخلص هاد les tranches من بعد اللي يبقى لك ما ديرش عليه crédit bancaire. لا، l'AADL هي اللي دير لك calendrier حتى ل 30 عام. الا كان السن تاعك صغير تولي تخلص في الشهر واحد 500 الف، 600 الف، 700 الف على حسب l'âge تاعك، 800 mille على حسب l'âge تاعك. واللي السن تاعك كبير قد يدير معاه كفيل باش يزيدوا له في الاعوام، بس الاقساط الشهرية اللي بقاو تخلصهم par tranche. يعني l'AADL versé ت لها 70 مليون وبقات تسالك 230 مليون، 230 مليون تقسمها لك على 30 سنة وانت تخلص فيها بلا les intérêts، بلا ارباح، بلا بونكا. هذه هي l'avantage par rapport للصيغه الاخرى. حاجة واحدة اخرى ثاني في l'AADL، حقيقة انه ما نقولكش يعني الطابع تاع اللي يسكنوا جوارين يكونوا فيهم يعني ناس من الاداره، ناس راك عارف شكون اللي يسجل في l'AADL، مش عندك خاطر الموظفين اللي يخرجوا في الادارة ولا التجار الى اخره. يعني واحد الطبقة تكون طبقه شوية مليحة par rapport الصيغ الاخرى بلا ما ندخلوا في التفاصيل. D'accord، هذا في مجمل يعني مقارنة ما بين عدل وما بين الصيغ الاخرى. D'accord، حاجة اللي مليحة في l'AADL، انا متحدث قدامكم درت في LPA بصح ما صحتليش. نهار اللي درت في l'AADL طولوا 9 سنين باش ديت السكن تاعي. Bon، في l'AADL 2 كان فيه شحال من صوالح عندنا ما نحكو. ان شاء الله في l'AADL 3 ما تكونش هادي. l'AADL 3 حنا توالا اللي معانا بناو، كاين اللي في عام بناو 1000 logements، 3600 programme التالي 2021 قسموه في 2022. يعني خطره التالية هذه التالية تاع l'AADL 2، vraiment vraiment les délais تاع توزيع السكنات اللي دارهم السيد وزير السكن كانوا قلال بزاف. يعني من يقلع ال projet ما يجيو يقسموا سكاني. هذا هو الشيء اللي ان شاء الله كما يقول لك يكون بالنسبة للمكتتبين اللي راهم اللواله غادي يخلصوا مثال deuxième tranche، parce que ال projet تاعهم يقلع، غادي ما يجي يكمل العام تدخل كوطا جديده، غادي يعاودوا lancer مشروع جديد ثاني deuxième quota، غادي يعاودوا يزيدوا يخلصوا deuxième tranche ويزيدوا يكملوا فيها، ما تجي تكمل لهم هما ثاني، ainsi de suite. هذا يعني ما بين مقارنة ما بين السياق. نعاودوا نقولوا نجاوبوا على الاسئله. سلام اخي، عقد هبه 58 متر مع العلم اني ساكن فيه. طبيعة الهبة شايله شكاين في العقد، شا مكتوب في العقد؟ استاذ، انا مقبول والزوجة كي سجلت ما كانش تخدم ومن بعد ولات تخدم، est-ce que normal؟ لا، normal، هي يشوفوا لكم على جوان 2024. لا دخلت تخدم من بعد عادي، normal، ما يدوهاش معايا بعين الاعتبار. استاذ، شحال مدة وبناء وتوزيع السكنات؟ مازال ما حدوش مدة بناء السكنات، مدة شحال يقعدوا باش يبنوها. بصح الا داروا في ال projet مثال تاع الكوطا الاولى لا داروا لهم عامين، ça veut dire pas quota الزوجه. احنا نقولوا احنا مثال وهران على سبيل المثال قسموها على خمس كوطات، الى الكوطا الاولى قالوا لهم نملوكم في عامين، ça veut dire pas ال quota الزوجة غادي تقارع عامين باش تقلع. لا. قال 2025 ça y est داروا الكوطا غادي يتبنوا. رانا داخلين على 2026. 2026 غادي يمدوا كوطا الزوجة تاع deuxième quota, ainsi de suite. يعني ماشي حتى يكمل الكوطا الاولى عاد باش يبنوا الكوطا الزوجه. لا، الوزارة تمد كوطا على المستوى الوطني. قالوا عطيناها 10,000، بالعباس عطيناها 3000، عاصمة عطيناها 215,000. يتبنوا 2026 راهي داخله، راهي قريبه. 2027 اخرى يزيدوا كوطا واحدة اخرى لوهران، قال يزيدوا لها 10,000 واحدة اخرى. هيا ça y est، رانا دروك رانا في 20,000. ثاني تدخل 2027 يزيدوا quota, ainsi de suite. يعني من على 3 سنين، 4 سنين، ان شاء الله يكونوا كاع الكوطات مديورين في وهران. هذه غير باش تفهموا خوتي. استاذ، جمعة مباركة، نحييكم، جمعة مباركة، راهي 12. الله يعطيك الصحة الأخ وائل بالازرق. رانا في الجمعة، سما هذا ال live درنا فيه نهار الخميس والجمعة. دروك راهي 12، رانا في الجمعة. جمعة مباركة لكل متابعي هذا البث المباشر. ان شاء الله في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، ان شاء الله كما يقول لك ربي يفتح كاع عليكم، وان شاء الله يا ربي تكونوا. اخ مصطفى الشيخ راح كون درنا دعوه، معليش واحد فيكم بالك ربما تكون دعوة تاعه مستجابة ان شاء الله في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة. ان شاء الله يا ربي كاع ربي يفرج عليكم، سواء اللي تحصل على القبول ولا راه يدير فطان باش يدير القبول. ان شاء الله ربي كاع يفرج عليكم، سمعوا سماع الخير ان شاء الله عن قريب باذن الله المولى عز وجل. كيفاه ندير نسخ طلب طعن؟ طلب طعن كتبه و scanner PDF مع les documents هادوك، ديرهم في fichier واحد يفوت 5 ميجا بايت وبعثوه. استاذ الله يسترك، هل يمكن لعدد ثلاثة بناء وتوفير ال bâche d'eau مياه مخزن كيما ال promotionnel؟ ايوا يديروا هما هنا même في les cités اللي عندنا دايرين، في كل cité دايرين bâche d'eau. يوقع اشكال في التسيير تاعهم، ان شاء الله يلقوا حل ويريقلوه. نسخ طلب الطعن، مروه مين جبتيها هذه نسخ طلب الطعن؟ ما فهمش. طلبتو باه تكتبوه، سكانو PDF وبعتوه على le fichier تاعكم، هذا هو نسخ طلب طعن. Demande de recours، طلب طعن الى السيد المدير العام لوكالة عدل. اكتبوا في التاريخ، اسم، اللقب تاعكم والرقم الاكتتاب تاعكم، رقم التعريف الوطني. انا مكتتبه فلانيه فلانيه، تعرضت للرفض بسبب طليقي، طلقه مع 2018، خرج بطاقة الوطنية للسكن وانا ما تربطني مع اي علاقه. انا فلان بالفلان، خرج في البطاقة الوطنية للسكن، احيطكم علما ان هذا العقار متمثل في هبه ولا متمثل في ورث مقدر مساحته ب 44 على 70 جزء، اي حوالي 25 متر مربع على سبيل المثال، كما تبينه وثيقة السلبية والى اخره. هذا نقول لك اكرم روح تريح، صار هو الوقت، رانا ديباسينا 3 minutes. ان شاء الله نكونوا جاوبناكم على الاسئلة تاعكم. لا غير رانا نشري نرافقوكم خوتي، نرافقوكم moralement، نحكوكم، نفهموكم، نحكوكم شوية على l'AADL بلا ما شاء الله تحصلوا على القبول. كاين امور ان شاء الله فيها الخير باذن الله المولى عز وجل. انتم في رعاية الله وحفظه الاخوة الاخوات. جمعه مباركة للجميع خوتي. ان شاء الله كيما اليوم، كيما اليوم، كيما اليوم، ان شاء الله ربي يسمعكم يسمع الخير ونفرحوا معاكم مع خوتنا كاع اللي رانا قالوا فرحه ماهيش كامله. كاين خوتنا وحبابنا وفاميلتنا تحصلوا على قبول ورانا فرحانين معاكم، فرحه ماهيش كامله. même نتوما ادعوا لخوكم باش الفرحة تاعكم تكون كامله، تكمل بين خوتنا ان شاء الله هادو اللي عندهم اشعارات تاع الرفض باش تلاقوا على القبول ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. وان شاء الله السيد الوزير يدي هذه النقطة بعين الاعتبار، وتكون يعني عملية دراسة الطعون ان شاء الله تتم بعملية سلسه كما كانت عملية الاكتتاب ان شاء الله. الحمد لله انه هذا الطعن راه يندار طعن رقمي كما صرح به السيد وزير السكن. ان شاء الله كما يقول لك عن قريب ربي يسمعكم يسمع الخير ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. ليلة سعيدة للجميع، امسية سعيدة للجميع، في امل بغد اجمل. ما تنسوناش كاع خوتي، ما تنسوناش، ما تنسوناش، ما تنسوناش بالدعاء تاعكم. ادعوا لنا ربي خوتي، ادعوا لنا ربي، ادعوا لنا ربي، ادعوا لنا ربي التوفيق والسداد باذن الله مولى عز وجل ان شاء الله. هذه هي خوتي، تصبحوا بخير، ليلة سعيدة للجميع، امسية سعيدة للجميع، جمعه مباركة للجميع، سلام.